بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أزل فلاون، مرحبا بكم. بون فيت pour toutes les mamans du monde entier, pour toutes les mamans في العالم كامل، إلى كل يعني حملت وربات تنا، نقول لهم كامل مرحبا بكم في قناتي. ومن هذا المنبر نحب نحييكم ونقول لكم كل عام وانتم بألف خير، بألف صحة وسلامة. هاد نستقبلكم ولا نبدا معكم هاد لا فيديو بهاد لو جولي بوكي دو فلور كي ما ايتي اوفير فريمون، يعني une belle surprise تلقيتها من عند شركة بالك دوري فلور، يعني un geste remarquable vraiment de leur part. Et je voudrais remercier surtout Radia, vraiment adorable Radia, adorable بكل معنى الكلمة pour le geste هذا، يعني اللي هي تمثل كامل شركة بالك دوري فلور اللي راني يعني نتعامل معها باش نعرض عليكم منتوجاتها. يعني فريمون يعني بلوس كو اكستراوردينير. نحب نشكرهم يعني، وبنفس الوقت نحب أنا نمثل شركة بالك دوري فلور، ونحب يعني ننتهز الفرصة باش باسم كامل طاقم شركة بالك دوري فلور نتمنى لكل أمهات العالم نقول لهم بون فيت دو مامان pour يعني toute votre générosité, votre amour à vos enfants, les efforts اللي ديروهم vis-à-vis de vos enfants. ربي يقدركم وربي يقدر كامل لي مامون دو موند، وإن شاء الله ثمرة حبهم يشوفوا ولادهم ناجحين ويفرحوا بهم إن شاء الله. الأم ماشي غير الأم اللي حملت، الأم اللي حملت والأم اللي ربات، كل وحدة عندها حب vis-à-vis ان enfant، كل وحدة عندها ان امور يعني بالنسبة لطفلك، سواء حباته سواء يعني رفدته حملته او رباته، هي تعتبر ام. اذا كل عام وكل امهات العالم في الجنة ان شاء الله. نبدا معكم الفيديو تاع اليوم كيما موالفين بشغل الميناج. الناس اللي قالوا لي يعني لي تابي لي ديسون دو لي كيفاش تغسليهم، حاجه خفيفه انا نغسلها في لا ماشين لافي. المهم يعني ما ديباسيوش لو بوا تاع واش تقدر ترفد لكم لا ماشين لافي كيما هادو، يعني لي بتي تابي ولا ديسون دو لي سا سيغ ريان يعني تصلوهم نتوما بيديكم، ولا لا توجور نرميهم في لا ماشين لافي غسله هكذاك وتشوفوا يخرجوا معصورين. جو بروفيت يخرجوا نقايا وانا تهنيت. هنا اليوم ان شاء الله سيت اون جورني سبيسيال كوم سيتي لا فيت دي مير، دونك نضت بكري وخدمت شغلي على بكري. كيما تعرفوا اللي سقسوني قالوا لي كيفاش مع الكورونا، اسكو يعني مازال كي تخبزي، اسكو ما كيش تشري خبز. صدقوني وش يعني ربي شاهد بيناتنا، من نهار سمعنا خبر كورونا ما دخلت خبزه في داري، يعني مازالني نخبز ومازالني ندير كسره والمطلوع. هنا كيما راكم تشوفوا إلينا راهي اوكيبي معاه لي جوي تاعها، يعني في نفس الوقت راني نخدم ومن طون نطلع عليها. دونك جو مي توجور اون بارير ديفون لا بورت تاع لا شومبر تاعها باش ما تخرجش لعندي، لانه راني مشغوله في نفس الوقت. هنا عندي لو بارتير اللي حنجوز يعني لو بارتير بهاد لو نيتوايون سول، منظف الارضيات من عند شركه بالك دوري فلور. هذا بريحه الخزامه لا لافونت فريمون هايل. et surtout يعني ديروا ان بوشون برك يعني في ابوبري 3 لتر دو، والله غير صدقوني الريحه تاعو تقعد تعبق في الدار ويلم عليه تري بيان لو سول. الناس اللي سقساوني على هاد لو سول ولا هاد يعني قالوا لي اسكو سي دو باركي ولا هادي دال دو سول، يعني على شكل باركي. انه انا يعني كان جات باركي ما نقدرش نزرزقها ونرمي فيها الميمان، لازم نرمي الميمان كيما راكم تشوفوا. حتى هنا يعني عندي لي زيسكاليي، دونك لازم كي نمسح عندي اون فوا بار سيمين ولا دو فوا بار سيمين سا ديبون، لازم نمسحوا لي زيسكاليي، لانه لو كان ما نمسحش لي زيسكاليي اكيد الدار ما تقعدليش نظيفه.
فوالا المهم بعد ما كملت شغلي فوالا على بكري كما قلت لكم فيزيت رحنا انا رنونا اختي لدارنا اون ايتي فواغ هيبو فوالا باش نجوزو لا جورني تاع البارح اللي كانت في الدماغ جوزوها كيف كيف وفريمون يعني الله غالب دركا اللي يحبوا يزعفوا اللي يحبوا يقولوا لنا الحجر الصحي. حنا رانا يعني من الناس كيما حنا كيما نتوما صحيح انه التزمنا بيوتنا ولكن ناخذ احتياطاتنا كونتي لو فو هذه كما يقولك الدنيا من الحياة. هذه هي رحنا وهيبو يعطيها الصحة دارتنا واحد شتت حجاج مانيفيك يعطيها الصحة كانت بنينة وفي نفس الوقت خدمت لنا لاباط تاع لي سابلي درنا اون تارت اوفا هي ورنون انا ما درتش انا ريحت درت لنا لاباط سابلي كما تعرفوا درنا اون تارت اون تارت او فريز دونك هيبو خدمت لاباط رنونا خدمت لنا لا كريم لا فارس تاعها يعني فريمون كنا ماراطون كنا نزربو نخدمو علاش لانه كنت تعرفوا عندنا لو كونفينمون هذا لازم à 5 heures à 17 heures لازم كل واحد يكون في الدار دونك سيتي رابيد فوالا هي راهي مع لو فون دو تارت رنونا راهي مع لا كريم درت لها لا مارمولاد تاع لي فريز زدنا درنا لها لو كولي دو فريز معها ومن الفوق المهم الوصفه درناها في القناه وراح نحط لكم ما تقلقوش في صندوق الوصف تلقاو في البار دانفو تلقاو لا روسيت كليكيو برك عليها هكذا يعني باش يعني حتى اللي ما شافوهاش من قبل بالك سي لوكازيون سيتي دي تارتو فريز مانيفيك يعطيهم الصحه هيبو رنونا فوالا اون جولي تارت بهاد المناسبه يعني فرحنا بها كنت تعرفوا لي باتيسري كلشي مولوق ما ميدا مفتوح يعني مازلنا خايفين وناكلوا غير حاجه تاع الدار حاجه نقيه ما نحرموش نفسنا من بعضنا رانا ماخدين احتياطاتنا ما تقلقوش الناس اللي رايحين يكتبوا تعليقات ويقولوا احنا ماخدين احتياطاتنا وان شاء الله ما يكون غير الخير. شوفوا لي تارتو فريز فريمون جاو هايلين درنا اون تارت كبيره ودرنا دي بتيت تارت مينيون فوالا كيما اللي خدموها توت مينيون يعطيهم الصحه سيتي تري بون خساره بك الوقت كان قصير هي درت لنا شتات حاجه هايله وكما تعرفوا هذه شتها خداوج كما يقولوا لها عقدتها بالبيض في الاخر حنا يعني نقليو البيض في هذيك لاصوص يعني ونحطوها هذه شتات حاجات على الطريقه القسنطينيه على بالي كاين بزاف اللي يعرفوها ودرتها لكم من قبل كيف نزيد نحط لكم الوصفه في القناه في لا باغ دانفو سيتي تري تري بون فريمون ان روبا هايل ديسير هايل لا سوب هذه تاع ايلين فوالا بطبوطه تاعنا ما نساوهاش لازم نعطولها ديسير تاعها جيسنا كملنا الفطور هذا هو لو كونفينمون ما عندناش الوقت باسون او ديسير كيما راكم تشوفوا اتاي منعنع الله اي لا تارتو سيترون عفوا لا تارتو فريز انا وبناتي رنونا ودخلنا للدار 5 كنا في الدار انا غير دخلت للدار لقيت لا سوربريز لحقتني لا كوموند اللي كنت درتها عندي هاد الايام كما راكم تشوفوا مع هاد لو كونفينمون ما كاين لا خرجه لا دخله على بالنا الصيف راح نجوزوه في الدار دونك يعني جي ديسيدي ولا اون ديسيدي حنا في الدار باش نشريو اون بيسين للبنات باش هكذا نحطوها لهم كم عندنا اسباس في لا تيراس هكذا يعني ما يكونش كامل عندنا لو سوسي تاع الصيف تاع كيفاش نديرو يعني فريمون البنات داق خاطرهم ولادنا كامل داق خاطرهم قاعدين في الدار ماناش نخرجوهم ما يقدروش يمشيو نخافوا عليهم دونك لا سوليسيون سي فوالا نديرو لهم اون بيسين في الدار بيان سور كما تعرفوا هاد لا مارك انتكس سي لا ميور مارك وبيان سور كاين دوطخ مارك انا على كل حال شريتها على صديقنا محل ميسي الكتروميناجي اللي دائما نهضر لكم على المنتجات تاعو لانه تو سامبلومون يخدم حاجه هايله حاجه دو بون مارك وحاجه يعني سوليد اللي تقعد لكم طول الحياه بيان سور هو الى بوكو دو يعني دو موديل كل واحد على حساب المساحه اللي عنده اذا عنده جاردان ولا تيراس المهم نتوما نخلي لكم في صندوق الوصف رقم التليفون تاعو ميسي الكتروميناجي وتتصلوا به بيان سور وتشوفوا هو عنده فاصون الفايبر هذاك التليفون اللي تلقاوه يبعث لكم لي موديل اللي كاين خدمه التوصيل
بيان سور الباب الدار لانه رانا مازلنا مع الحجر المنزلي، دونك بقاو في الدار حاجتكم تجيكم حتى للدار. فوالا انا جو بونس كو جي بيان في هكذا باش ما نقعدش نخمم على بناتي كيفاش ندير لهم الصيف المرض نخافوا من الوقت ما كاش، على بالنا بلي الوقت ما كاش. دونك انا هادي بوغ موا درت حاجه مليحه ان شاء الله. الناس اللي يحبوا يعني انا جو بارطاج معكم كل حاجه نشوفها مليحه، اللي يحبوا يتقاسموا معايا هاد يعني هاد النوع من الافكار ولا لي زيدي، ما عليكم غير تتصلوا فوالا هكذا ان شاء الله. و باسخي ان بون ايتي ان شاء الله. لازم نلقاو الحلول باش ما يضيقش خاطرنا ونتماشاو مع لا سيتوياسيون هذه حتى يفرج ربي ان شاء الله. سيتي لا فيديو تاع اليوم اللي نقول لكم في اخر الفيديو encore une autre fois bonne fête à toutes les mamans du monde entier وان شاء الله تعجبكم لا فيديو ان شاء الله. نعاودو نتلاقاو ان شاء الله toujours في de bonnes conditions toujours نلقاكم en forme. Je vous fais de gros bisous à la prochaine ان شاء الله. سلام سلام.